عندك قل من 9000 درهم وبغيتي تفرح الخطيبه ديالك بخاتم en diamant، اليوم جبت لك جوج من احسن les modèles في les diamants واللي غادي يعجبوها واللي ممكن تعطيهم ليها cadeau. Le modèle الاول un modèle carré واللي فيه un serti invisible، يعني انه كيبان بحال حجره وحده من بعيد. La brillance ديالو طالعه حيت الحجر اللي فيه كاملين clarté VVS، و l'anneau ديالو bien sûr صحيح ومصوب من الذهب الابيض 18 carats. Le modèle فيه un détail زوين واللي هما هاد les deux bandes اللي في الجناب واللي زادوه من le charme ديالو. وهاد le modèle كيبقى غير ب 8700 درهم. Le modèle الثاني فيه des diamants ronds brillants وفيه des diamants baguettes، يعني ان الخطيبه ديالك الا كانوا عزيزين عليها les baguettes هذا هو الموديل اللي غيعجبها اكثر. هاد la bague ما فيهاش le serti في الجناب و l'anneau ديالها صحيح حيت عريض، وفي اللبسه ديالها كتجي طالعه شويه، يعني انها باينه. وهذا الموديل ممكن انك تلبسيه pour mariage او لا تلبسيه كخاتم عادي ديال كل.